ايه طيب؟ حدد موقفك معايا بالظبط. انت قاعد جنبي اياه؟ ما تبقاش بيك؟ مقعدك فسوخه جنبي؟ راعي ربنا يا اخي. ده انت بتاكل عندنا كل يوم يا اخي. عيب يا عيب. عيب طيب عملت لك ايه؟ ما عملت اللي عملت لي اعمل لي يا اخي عشان اتنك. مالش عيب يا اخي. ده ايه طيب ايه؟ انا شعلاط ايه؟ عايزني اقطع نفسي؟ ايه؟ اعدل الكرسي اللي جنبك ده يا اخي. خلاص؟ لا ادب ولا حياة. صبر. صبر يا رب. انت واد ما بتعدلوش الكرسي ليه؟ ما بتعدلوش الكرسي ليه يا واد؟